يحكيوا على تاجر كان من أكبر التجار وصاحب أحوانة وخيرات. اطعن في السن وكبر، سيب الكلفة في يد ولده وشد الدار الصلاة والعبادة، وولده تكلف بالخدمة والبيع والشراء والكراوات والفلاحة إلى آخره. لكن هاك الولد مازال صغير، كيف ما يقولوا من الدار للكتاب، ولا خالط، لا تعدى على راسه، لا رباته الأيام، مازال في شعره كما يقولوا، مازال ما يعرفش اللي الدنيا حرب، واللي ما تعديش عليه يعدي عليك، واللي ما تغلبوش يغلبك، وبنادم يلزمه ديما يكون رد باله وعامل حفاز على قفاز، على خاطر في الدنيا الأشرار أكثر من الأخيار. بدا هاك الولد هذاك يخدم بقلبه وربه، ومغروم، وكل نهار يجي لبوه يحكي له على اللي عمل، باع البيعة الفلانية، شرا الشرية الفلانية، طلع الحراثة، بعث الزريعة، ادفع قبض، وبوه يدبر عليه، هذه اعملها وهذه ما تعملهاش، هذه مليحة هذه دولية. وماشي هاك الولد كيف الزيت فوق الماء، وبوه فرحان بيه ويحمد في ربي اللي الرزق اللي تعب وكلبت في لمانه مش ماشي يتفيا، واعطاه ربي ظنوة حليلية، واللي خلى الخليفة ماتش. ترى يا زمان ويجا يا زمان، حتى ولا الولد كيف يبدا قاعد بحذا ابوه ويحكي له على خدمته وعلى حركته، ساعة ساعة يسمي له اسم، يقول له فلان صاحبي. ولد شكون يقول له ولد فلان. ايه، حتى بدات تكثر حكاياته على فلان وعلى فلان وفلان اصحابه، وكثرت عنده الاصحاب، ولا يسهر في الليل، وساعة ساعة يجي يشاوروا يا بابا مش نطلعوا نعرضوا الربيع في منوبة، ويغيب نهيري طالعين سداعي الحطاب باش نمشيو نتفرج في الجريد، يغيب جمعة من زمان. ولا الولد مبشوق بأصحابه، ما يحكي إلا عليهم، صاحبي فلان، خويا فلان، عزيزي فلان. يبدأ أبوه يقول له يا وليدي رد بالك وثبت خطوتك، ما تعطي ثقتك الواحد وتقول صاحبي إلا ما تجربه، راهي كلمة صاحب مش سهلة تحب لها. يقول له اوه يا بابا أنا أصحابي كيف نفسي، كأنهم أخوتي ولاد بابا وأمي. قال له زعما إذا كان يجرى لك ما يجرى، ولا تتخصي فلوس، ولا تقع لك نازلة تلقاهم. ايه قال نلقاهم الحق، أكثر من هذا شنو؟ تيراني إذا كان نقول ساقي، كل واحد يقول راسي. قال له ما قداش الساعة هذو أصحابك؟ بدا يعد فيهم، يعد فلان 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 حتى عدلوا 100. 100 قال له 100 يا بابا، شفت قداش عندي أصحاب؟ قال له وليدي هي قولة تقال اللي أصحابه ياسر ما عنده حتى صاحب. يزي قال له يا بابا من هالأفكار، هذاك في زمان بوعنبة وقت اللي الناس كانت انتيكة، أما اليوم الدنيا ترقات والأفكار تنورت، وما عادش هكذاك الأفكار نتاع وقتكم. اليوم الأصحاب يرميوا انفسهم في النار على أصحابهم. قال له وليدي رايك ملك، تعرف أنا قد ما عشت وقد ما خدمت وخالطت الناس قداش عملت من صاحب. قال له قداش يا بابا؟ قال له 1، ومش صاحب كامل زادا، نصف صاحب. على كل حال أنا نوصيك رد بالك. لكن الولد ما خداش بكلامه وباقي في غيوانه. ليلة هو روح من السهرية ودز باب الدار، ويلقى ابوه في سوريا وسروال واقف في السقيفة. التوا قالوا من قبيله وانا استنى فيك، لاباس؟ قال يا بابا روح كيف عادتي، ما وخرتش تسمى. قالوا اسمع، الليلة راهي حلت بينا مصيبة.
ماش نتفيا ونتبيلكو ولا ماش نموت مشنوق وانت تصبح تطلب. اش ثم قالوا شو وقع؟ قال له قتلت روح. شو انت كيفاش؟ قالوا شوف، ادخل يلقى في وسط الدار بنادم مشتوح ملفوف في ملحفه والدم طبايع على هاك الملحفه هذيك وعلى كبر وسط الدار. قالوا كيفاش نعمل يا بابا؟ قالوا دبر. شو ندبر؟ قالوا مو عندك اصحابك انت؟ قالوا ايه؟ قالوا مو تتحقق اللي هما يكملوا لك سرك ويعاونونا وما يفحوناش. قالوا كيف نفسي؟ قالوا ما لا برا اجري مادام ليل، امشي جيب واحد منهم ولا اثنين وهزوه مع بعضكم لبرا من البلاد واحفروا له وردموه وربي يستر. زعما تلقاهم؟ قال له كل واحد في دارهم، توا روحنا كل شيء على بعضنا. قالوا ما لا برا وليدي في ساعة مادام الدنيا ثلاثة. خرج هاك الولد مكبوس يجري القريبة من دار أصحابه ودق عليها. خرج له أهلا مرحبا زوز تفضل. قالوا لا اسمع أنت خويا ما هو. قالوا ربي عال. قال له ما لا البس حوايجك ويخرج معايا. دخل لبس حوايج وخرج. قالوا له وين؟ ويتخيل سهرية بعد البقعة. قال له راهو قدر ربي بابا الليلة قتل روح، جيتك باش تعاوني ونهزو ونحفوه ونردموه. قال له تفدك معايا؟ قال له والله ما نقول لك. قال له ما لا سامحني ما نجمش، لو كان قضية أخرى أما هذه روح يا ولد. عجايب. قالوا هي قالوا غرايب زاد. خلاه ثم ومشى لصاحبه الثاني. هو قال له شنو هي الحكايه والاخر اذهب من قدامي الله الله على الرويق يا سي روح. قال لك الله الله انا ما زلت نخالط يا ولاد قتلين الارواح اللي كيفك. مشى للثالث الرابع الخامس المية كل واحد طرده. ارجع كاسر رجلين وراسه واطي. قال له يا بابا على مراد الله الحق معاك ما همش اصحاب، اللي يقول له يسب لي ويتردد. كيفاش نعملوا بلا يا ولدي؟ قالوا ما نعرفش. ايه قال تفكرت مالي هاك الايام قلت لك عندي نصف صاحب ترى برا مشيلو ولعل يا ربي يجيب وجوهنا للضوء. قالوا وين نلقاه؟ قالوا برا مشي كما نقولوا الملاسين ولا راس الطابع. راهو كيف تجي داخل تلقى خربة على يدك اليمين. انشد قول وين دار بالقاسم بن وناس هذيك تلقاها هي. قل له بابا يسلم عليك وقال لك راني قتلت روح ويجا دبر معايا. خرج هاك الولد مقابل الملاسين يلقى المحرك يدور مربي. قال له وين داسي عم فلان؟ وصلوا لها دق جاوبته عزوزه اشكون؟ قال لها هذه دار عم فلان. قالت له وين عم؟ قال مربي عيطهولي. خرج شايب لا باس عالسلامة تفضل. قال وانا ولد فلان مرحبا وجلي زوز. قال له بابا راهو يسلم عليك وقال لك الليلة جات بك القرية. لا باس. قال له راهو قتل روح وهنا حايرين فيها. قال له استنى هاي جايك. دخل الدار ومنها خرج في يده مزحة وبالة. جا ورا الدار وشمر حوايجه وبدا يحفر والولد يخزر حتى حفر حفرة طويلة كان خبر ونقال وي أين في ولداكم؟ داخلوا للبلاد مقابلة للدار دخل معاه هاك الشايب عسلامة يا فلان شنو أحوالك؟ قالوا مش وقت توشحيل توا هاتوا بتوريني الجيفة نتاعك ونسلموا على بعض من بعدين. دخل وسط الدار لقاه هاك الميت ملفوف ملحفة شنقلوا على كتفه وخرج والولد تبع فيه. مقابله للملاسين لهاك الحفره هذيك اللي حفرها وراء الخربه نتاعو ردموا رد عليه تراب صبت بساقيه وقال له برا وليد صباح على خير وسلم على سي فلان وقول له عليك الامان. من غدوه على الصباح في السرايا نتاع السلطان باش حام بقى شكايا وميات عازب واقفين. يا سيدي فلان الفلاني راهو البارح قتل روح. كيفاش؟ واحد قال البارح جاني ولده للدار
وقال لي اجا اردم معايا، والاخر قال كيفه، والاخر قال كيفه. الولد صبح في حانوت ويبيع ويشري ويربي على بابك، والطامه والعامه خلطت سلسله في يده وهما يكركروا فيه حتى للصرايع. اشنية هالروح يا ولدي؟ قال له يا سيدي ما في علميش. كيفاش ما في علمكش؟ هذا ما جيتوش البارح هذايا وقلت له اجا اردم معايا؟ قال لا. عجايب. قال له ما جيتنيش البارح للدار وبالاماره وقلت لك. قالوا لا. وهذا تقول فيه وهذا تقول فيه وهذا تقول فيه. قال يكذب عليه الكل. قال جيبوا بوه. مشاو وجابوا الشايب. انت يا بابا، قال له قتلت روح البارح وبعثت ولدك للناس باش يجيو يرموا معاه. قال له يا سيدي اذا كان الكذب ينجي الصدق انجى وانجى. راني قتلت روحي يا عم بالحق، وحرت قلت لولدي يجيب واحد من اصحابه يجيو يعاونوه. كيف ما حبوش اصحابه الكل بعثته الواحد اللي نعرفه انا. اشكونه؟ قال بالقاسم بن وناس. وين يسكن؟ قال في المراسيل. ابعث جيبوه. مشاو جابوه. ها يا سيدي، الناس تقتل في الارواح وانت تردم. كبار سيادتك انا عملتك. قال له يا سيدي ما فهمتكش تحب تقول. قال له مش هذا يقتل روح وانت جيت هزيت الميت وحفرت له وردمته. قال له سيدي ما في علميش، هذا الخبر له. وهالسيد هذايا عمري ما ريت خليقته لليوم، وجه لا نعرف. قرب الحقيقه. قال له هذيك هي الحقيقه. قال هبطوه العصا حتى يقر. هبطوه للفرقه والعصا، كلا ما كلا طبل نهار العيد وسكت. قال يا سيدي العفو. قال له كان صدقت. قال له يا سيدي كيف قلت لك هالسيد هذايا ما نعرفوش، راني بالحق ما نعرفوش، والروح قتلتها انا. كيفاش؟ قال له انا رجل قليل وما نكسب شيء، وطمع فيا سارق تخلي لداري، قتلته. لكن خفت من الحكم ومن البحث ومن بالحبس، وانا رجل كبير احفرت له حفره وردمته. ما نعرفش كيفاش بلغكم الخبر. مش هذايا؟ قالوا اللي قتله. قالوا لا انا. مليح. اللي قتلته هذايا وين ردمته؟ قال له يا سيدي بحر داري، انا رجل كبير ما نجمش نهزه البيت، ورجل وحيد وما عندي والي، اشكون مش يهز معايا؟ كركرته خطوتين ورا الدار وحفرت له وردمته. قال برا نمشيو لهالحفرة هذه شوفوها وين جات وخرجوا الميت وجيبوه لهوني. تما شكون يعقلوا؟ مشاو جابوا خدامة حفروا، وصلوا للميت طلعوه، هما عراو عليه يلقوه كبش مذبوح ومسلوخ. شنو هو؟ رجعوا يجيو للسرايا يا سيدي راهو مش بنادم كبش. شنو هي؟ يخفيسوا عليه اليوم شنو؟ هيقول الحقيقة. تقدم الشايب وقال له يا سيدي ولدي هذايا كثرت عليه اصحاب، عنده 100 صاحب قال لك، والنهار كله هو مبسوط بيهم، هاو صاحبي فلان، هاو فلان صاحبي، هاو فلان صاحبي. كيف اخوتي كيف نفسي حبيت نوريه اللي هما اصحاب الزهو واللعب، اما مش اصحاب الشده. وذبحت كبش وقلت له راني قتلت روح، وبرا جيب واحد من اصحابك يعاونوك. يا اخي طردوه الكل وعرف وقتها قيمتهم. قلت له راني عندي نصف صاحب، وبعثته لهالعربي هذايا ولقيها وكيف يعمل بها. قام عمك بالقاسم بن وناس قال له صار انت هزبتني وضحكت عليا، انا في بالي بنادم تفجعت عليك وهزيت وردمت وقلت مين اللي قتلته. لو كان عرفت كبش تيما انا ولا رانا شويناه وكليناه والباقي العجوز عملته دنته جديد. قال له السلطان اجا هون، شد باسه بين عينيه وخلع عليه وجراله الراتب من بيت المال، وهاك ال100 عازب خرجوا والعساكر واقفين والمعينات، وحتى من الجواري في الشبابك يتفرجوا فيهم وهما روسهم مرخيين وعينيهم في الوطاء.